السلام عليكم. من نحن وماذا نريد؟ نحن أبناء الجماعة الإسلامية الأحمدية التي تأسست في الهند بأمر من الله تعالى عام 1889 على يد حضرة ميرزا غلام أحمد الإمام المهدي والمسيح الموعود، الذي ينتظره كل مسلم يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويؤمن بصدق نبواته، وهي النشأة الثانية الموعودة للإسلام والظهور الثاني لجماعة المسلمين المذكور في قوله تعالى: وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم، وهي الجماعة المنوط بها تبليغ رسالة الإسلام إلى العالم أجمع، والتي سيحقق الله تعالى بها ظهور الإسلام على الدين كله، ويحقق على يدها وعود النصرة، ويعيد بها الإسلام والمسلمين إلى الأمن والسلم والمجد والسؤدد، ويرسي بها أركان السلام العالمي، وهي الجماعة التي قامت فيها الخلافة الراشدة على منهاج النبوة في الزمن الأخير تحقيقا لنبوءة النبي صلى الله عليه وسلم. وخليفة الوقت اليوم هو حضرة ميرزا مسرور أحمد الخليفة الخامس للإمام المهدي والمسيح الموعود. لا دين لنا غير الإسلام، ولا نبي لنا غير محمد المصطفى عليه الصلاة والسلام، ولا كتاب لنا غير القرآن الكريم. نؤمن بكل حرف منه، ولا نزيد في الشريعة الإسلام ولا ننقص منها مثقال ذرة، ولا نفضل أحدا كائنا من كان على خاتم النبيين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. نختلف مع سائر المسلمين في أننا نؤمن بوفاة نبي الله عيسى بن مريم كما توفي سائر النبيين، وبأن الله رفعه رفع درجة ومكانة لا رفع جسد ومكان، وأن وفاته تمنع نزوله بنفسه في الزمن الأخير، لأن سنة الله أن من مات لا يعود للدنيا مرة أخرى. ونؤمن في الوقت نفسه بنزول المسيح حكما عدلا يكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية كما ورد في الأحاديث الصحيحة، ولكننا نعتقد أن المسيح الذي ينزل في آخر الزمان هو فرد من أمة المحمدية تابعا لشريعته ومستنا بسنته، وليس نبيا من بني إسرائيل، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم وإمامكم منكم، وفي رواية فأمكم منكم. نحب أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهم أجمعين، ولا نحقر منهم أحدا، بل نراهم أفضل هذه الأمة وأرفعها مقاما، فهم الذين رضي الله عنهم ورضوا عنه واختارهم لصحبة سيد المرسلين. شعارنا لا إله إلا الله محمد رسول الله، ودعوتنا الحب للجميع ولا كراهية لأحد، ومواساتنا للإنسانية كلها بغض النظر عن الدين أو اللون أو الجنس أو العرق، فالخلق كلهم عيال الله، وأحبهم إلى الله تعالى أنفعهم لعياله. كان للجماعة قصب السبق في بناء عشرات المساجد، منها أول مسجد في إسبانيا بعد 500 عام من خروج المسلمين من الأندلس، وأول مسجد في لندن عام 1924، كما قامت بنشر القرآن الكريم وترجمت معانيه بما يتعدى 74 لغة عالمية إلى اليوم، وقامت أيضا بافتتاح أول محطة فضائية إسلامية MTA على مستوى العالم، وبتدشين أول موقع للدعوة إلى الإسلام العظيم على الإنترنت، كما أصدرت آلاف الكتب بلغات عالمية ومحلية لنشر الإسلام وبيان حقائقه الناصعة. وتقوم الجماعة بتقديم الخدمات الإنسانية من توفير المياه والكهرباء والغذاء والمساعدات والمرافق الطبية والمدارس والمعاهد التربوية على قدر وسعها في البلدان الفقيرة والمحرومة. واليوم
بفضل الله تعالى تتواجد الجماعة الإسلامية الأحمدية في 212 بلدا في العالم، ولها مراكزها ومساجدها ونشاطاتها عالمية لخدمة الإسلام، كما تحقق بها قول الله تعالى: وألف بين قلوبهم، حيث جمعت بقوة المحبة والأخوة الإسلامية بين الأفريقي والأوروبي والعربي والهندي والأمريكي والروسي وغيرهم تحت مظلة جماعة واحدة وإمام واحد وخلافة واحدة. هذه هي جماعتنا، فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. للمزيد من المعلومات تواصلوا معنا على العنوان التالي.